على غيمات يا حس اني لي يا قلع بديتك عرب ربي نسقزر ما لي بوسخ انا قاعد اسقزر الحمد لله يا مرحبا اسمو مرحبا تحت ايش ده الشمس قهوة وانا بيرقد مو كذا الناس تتروق تشرب قهوة في الصبح سينا عشان قهوة تزيد رصيدك ايه محمد ماشت وليد يا اخي قال لي بجي ها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربي ايش كنت بقرأ نسيت استغفر الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صلى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله خلاص خلاص. الله أكبر. يا الله. سمع الله لمن حمده. سمع يصلح استهبل. استغفر الله. خلاص كلا القرآن. خلاص عطى وضعية انك قرأت قرآن اهجد ركت ارتزل خليك رزين. زي العصافير. بس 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 حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب. هذه مشكلة اللي يشرب قهوة تصير نتعات وهو يقرأ. خلاص انت اخبر. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. استغفر الله العظيم. بس ما سكت. أيها الذين آمنوا صلوا عليه. إن شاء الله اليوم طرحت فيني البركة، صاير أقرأ القرآن واجد إن شاء الله علي. بس اليوم جو أهلي الله يطول عمرهم، أنا صاير أقرأ القرآن إن شاء الله. إن شاء الله ما شاء الله تبارك الله، إن شاء الله تبارك الله لا يضرني حبيبي. هوني مريض، شيء جديد قاعد يقولون ما عادي. ربنا آتنا من لدنك رحمة رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أين أنت الأذى يا غاية الشمس؟ الله يسقي أيامك يا معاذ. رحلت وان طوى معك. ما يصلح أنا أعبر باللغة العربية الفصحى، فما يصلح. الله يسقي أيامك يا معاذ. والله معاذ دايم يجي تصحيه، وأكثر واحد يزعل لا جاء أحد يصحيه، وأنا أكثر واحد ينطق إذا جاي يصحيه. أهلا لك يا معاذ. والله والله العظيم إني اشتقت له. قدناك والله، صدق أظلم. صواب عليك، صدق أظلم، صدق أظلم. أحلى شيء لا جيت عنده أقول له يا معاذ ها كيف العصبة؟ هي يسوي العصبة والله فنانة يا حبيبي. الله يسقي أيامك إن شاء الله. بنشوفه إن شاء الله في آخر 10 أيام يجي هنا بإذن الله. بس يبقى والله إني اشتقت له والله العظيم. على كثر ما أقول ذا الشيش وش اسمه إيه القصيدة، يقول توي عرفت إنك في عمري حقيقة، شفت البحر وشلون يشتاق للجال مثل شوقي لا فقدتك دقيقة. يا والله إني اشتقت له والله. يقول يلا يعاد، كان ودي وقتها يوم يجي معاذ يوم جاب يروح، كان ودي وقتها أقول له يعني شهودة فراق وكذا، بس ما جت. يلا راحوا على قولتهم عجل عشان نرجع للبث. بس يلا الله يرحم أيامك، يرجعك لنا آخر 10 أيام نفرح بك. يقول وتخطت فرحة اللقيا كبرق وسمانا أظلمت بعد التماعي. آه لو تدري بحزني والتياعي حين قالوا أشرقت شمس الوداعي.
وتخطت فرحة اللقيا كبرق، وسمانا أظلمت بعد التماع. آه لو تدري بحزني والتياعي، حين قالوا أشرقت شمس الوداع. آه لو تدري بحزني والتياعي، حين قالوا أشرقت شمس الوداع. فلنعاهد ربنا عهدا وثيقا أن شمس الأنس تطوى بالرضاء. شدت رجلي. يا الله. ماني بشرب حق الرصيد كل يوم، ماني مكسر، ابي ارقد. والله فيني نوم، لو يوزع على اهل المنتجع يمكن يكفيهم، بس ما عرفت ارقد، ما ادري ايش فيني. استغفر الله، كني امشي وانا فيني شيء. استغفر الله العظيم. بس هذا المسبح كل ما شفته اتذكر عيل كلثمي، الله يرحم خاله ويسكنه الجنة. والله هذا أسبوع أسبوع كئيب، بس يلا ما عليه، بس كمل الأسبوع بالفرحة يوم شفته أهلي فيه. والله أني انبسطت. فلنعاهد عهدا وثيقا وثيقا أن شمس الأنس تسقى باللقاء. فلنعاهد ربنا. إن شاء الله يمديني أنط أقعد على ذي. شمس الأنس تطفى